ورحمة الله وبركاته. دابا اختي بسم الله نوريكم واحد الخبيزه ديال البيني ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتوما غتشوفوا المقادير. بسم الله توكلنا على الله. دابا اختي غندير واحد الخبيزات ديال البيني. دابا عينيك ميزانك، انتو شحال عندكم في الدار. غديري زلافه ونص، شوية ما عامراش بزاف، وهذه شوية قريبه عامرة ديال القمح فينو، وغديري جوج كيسان ديال الحليب وجوج ديال البيضات، ها هما، شوية المليحه. انا كنغربل دابا هاد الفينو. لا بلاتي، غديري زبدة، زلافه ديال الفورص، زلافه عامرة الفورص، ها هي غربليها حتى هي. غندير sachet الخميره، ها هي. 10 غرام ديال الخميره. خصك تخلطها بحال هكا باش تدمج مع داكشي. غديري جوج كيسان بسم الله ديال الحليب، جوج بيضات، بسم الله. غنخلط هادشي، ها هو. بحسب غديري الفورص والفينو، هي ما تجريهاش بزاف، ما تطلقيهاش بزاف. انت دابا ها هي جمعتها كاع، ما درتش كاع الماء بزاف، ما درتش كاع الماء بزاف. انا غنجمعها، انا جمعتها، غنزيد شوية الماء، شوية الماء دافي. انا ما كثرتش الطحين على حسب ما ندير القياس. زيد شوية الماء عندكم، المهم حسب عينكم ميزانكم، على حساب ما تجريوهاش ما تطلقوهاش بزاف. ما جاتني شوية رخفتها شوية، جاتها شوية الطحين. هنا ملي تجمعوها ديروها نقيطه ديال الزيت. شوية معلقه ديال الزيت كبيرة صافي، ديريها هكا وتجمعي بها شوية باش ما تبقاش. غنحولها لهاد الصبيره تتخمر شوية على ما عزيت شوية المسمن. دابا غنحطها تخمر هنا، ها هي. ندير سلوفان قلبتها على ميكا درتها. ملي تعجنيه ما تقرصيش. راه وريتكم في الفيديو الاخر كيفاش تحطوا. دابا ملي غتعجنوا ال beignet ما تقرصوش في الاول، خلوه يرتاح تيطلق مزيان. وانا نوريكم في الفيديو. دابا هو طلق، غتشدي الطحين بحال هكا الفينو غتغربليه، يجيكم غزال. حيت انا كنت عند واحد السيده، المراه اللي تطيب عندها هي اللي دارت هاد الشيء. غتشدي بحال هكا دابا هذا نبداو ببركة الله، بسم الله، توكلنا على ربي الكبير. تشدي هكا تقرصي بخبيزات بحال هكا، غديريهم هكا وخليهم يرتاحوا على خاطر. الكميه ديال العجينه بزاف ما ديروش جوج، على عينكم ميزانكم، ديروا خبيزات صغار وبداو تقرصوا. عندها ما درتش بزاف، درت غير شويه، جاوني جوج خبيزات، ولكن انا بغا نطيبوش من هكا. يرتاح واحد شويه، يرتاح شويه عند الطرقه. انا ما سخنت الزيت، درت زيت في المقله نديرو يسخن، عاد غنبدا نطيب معاكم. غسلات امي على تختي. الله أكبر، بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ندير الزيت، عينك ميزان متكتريش بزاف. لا على بركة الله. كانت عندك القصرية كبيرة أحسن، أنا يدي صغيرة حيت ما درتش خبيزات كبار، درتهم غير صغار. من الله يجزيني يا ربي يعجبكم. سمحوا لي يا خواتاتي. اذا كانت عندكم رخامه كبيره ديروا المدلق باش يجيكم ساهل. انا كانت عندي الكوزينه صغيره بدلتها، هانتوما كتشوفوها نتوما الكوزينه غير صغيره ماشي كبيره. هانتي اختي دابا غتشدي شي كاس ولا زلافه صغيره، بسم الله. بسم الله. هانتي اختي هانتوما كتنافخو، شتي هانتوما تنافخو. هانتي. انت اختي. كتنفخ. تبارك الله كيجي زوين ما شاء الله، زوين زوين بلا ما تبقاو معذبين تقرصوا وتعاودوا. هذه هي العجينة اللي غديروا ليه صافي. واخا بداو يتهزوا بحال هكا، فهمتي؟ نعاودوا الطريقة حتى نكمل كلشي. غتشوفوا النهاية ان شاء الله. ان شاء الله دابا ملي غنكمل غتشوفوا كلشي. دابا كيعيش تبقاو غادي بحال تتكملوا صافي. انا بقات ليا الاخرى عندي صافي، وانتم ديروا على حسابكم عينكم وتديروا. كيبغيوهم الوليدات بزاف، كيبغيوهم. بقاو غادي على الطريقة تتكملوا صافي. كيجيو ما شاء الله عليهم، كيجيو زوينين زوينين. انا بديت نفخو شوية وقلبوهم. ها دابا ها يكملوا الفخ هنا. غادي غديري ليها ها ها هانتوما كي كيجي. غتديروا الشوكولا، ديروا ال confiture، ديروا الفرماج، ديروا اي حاجة. اللي بغى المالح يدير، واللي ما بغاش يدير السنيده ما يديرهاش. اللي بغى يديروا اي حاجة، شنو بغيتي ديريها ديريها، يعني سخونة.